بدلا مع نجم نجوم الشرق الشاب عراس. الشاب عراس الان رانا في فقره حكايتي. هذه الفقره الشاب عراس هي هي حكايه من نسج خيالنا فيها اللي تترتاع لي شونسون تاع الشاب عراس. خيرنا لك بعض اغاني الشاب عراس، اشاك فوا نقول شونسون حتهز لنا اكابيلا من احدى اغانيك. عراس راك واجد؟ اوكي، راهي من نسج خيالنا بك عراس، ما يغلقش الحال. ما كان حتى مشكله. للشاب عراس مشاهدينا الكرام قصه مثيره ومليئه بالحماس والتشويق والدراما. بدات قصه عراس مع طفله اسمها منال. هذه لا شونسون تاع منال درتها ديرنييرمون بالك 2015 وقيلا. نعم. هذه جابها واحد من البرج دارها واحد برايجي كتبها هو وغناها حمزه، ودرت معاهم انا ديو وساعدتهم شويه ومع الدراب بينينو اللي نحييه بالمناسبه. ومنال يا مناله ومناله وعلاش خليتني يا مناله ومناله بالفني بدلتني نعم. هي عجباته وقالت له نعجبك، قال لها عراس وي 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 تعجبيني غير انت. يا هكذا ديما يصرالي كي تنسي عليك نخسر مع بالي وربي يخلف عليا وي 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 تعجبيني غير انتي وي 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 انت يا مغروم يا بيا انت عمري وانت ميمتي وانت يا عين من عيني. عراس كان رومانسي بزاف وقال لها كي نسمع هضرتك تريحني. كي نسمع هضرتها تريحني ولا بغات تكذب عليا، لا بغات تكذب عليا، كلام حنيني بربرني ويداوي الجرح اللي فيها ويداوي الجرح اللي بيا. اروح نقول لك يا حبيبي وحش العذرا زاد عليا، وحش العذرا زاد عليا، احكي لك ونفرق قلبي ديرها في غنية وغني عليا، ديرها في غنية وغني عليا. نعم، علاقتهم كانت ماشيه بشكل عادي ولحد ما سمع اخبار وقال لها راهو جاني خبرك. يا راهو جاني خبرك راهو جاني وراني عارف سرك لا تعاديني، وراهو جاني خبرك راهو جاني وراني عارف سرك لا تعاديني. وانا كنت مداير فيك ثقه ومداير في بالي باللي عندي وحده، وهي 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 وعندي وحدة عليها الفنا يا غير هي اللي تعجبني، وراني خايف إلى نولفها يا ويلو كانت روح أنا تغبني. وسميتك عمري. يا سمعت الأمة يا وزت العلمة، يا سمعت الأمة يا زت العلمة، يا ماشي سهلة وباش خليك راني في غمة، يا سميتك عمري يا وسميتك ماما، يا سميتك مافي ما تروحيش راني في غمة. عراس كان مهموم لدرجه انه كان يعني في درجه كبيره من الحزن حتى جا ليه خوه وقال له يا خويا يا ابن امه. يا خويا يا واد الأميمة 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 والأميمة، خيالك مداي ما بينا خيالك مداي ما بينا، والدنيا ضاقت بينا بينا يا بينا يا بينا، والقلب مجروح عيانا القلب مجروح عيان. وصارت لي قصه. صرات لي قصة طويلة ويلي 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 أنا وجاتني الفرصة هذه الليلة برد قلبي برد قلبي. ونحكيها لك يا خويا وبسبتها راني مضرور. وراني مضرور يا الخاوي راني مضرورة يا راني مضرور بالقعدة وغزالي الدور هيا. حكى له عراس ونصحوا اخوه قال له امشي وحده بوحده.
اي واحد بواحد هناي هناي ما يغيظكش الحياة طبيعتي هكذا هناي انا نفنى على الاغنية وعندك راسك اللي يتقاس. ويا خوتي راني عينة اي والداري سيدي ربي اي في وجهي زاهي وفرحانة اي في قلبي البركان مخبية وعندك راسك لا يتقاسى انت بروحك اللي توصيني ومانيش انا غير حواسه هي المهبوله ولات تعاديني. راك تعرفني باللي شاوي وما نوليش اللور. يا وطوني الكحلين الفدها يا شاوي ما نوليش اللور يا نوصل العمر ندقدقها ويا خويا ما بقاش امور ويا بويا ما بقاش امور. وراني راح نحكي معاها بالك تخرجها طاي طاي وطاي طاي وقالتها لي صحة صحة من ديك وانا نبكي واي واي العشق صعيب ومشي فرحة سالوا على خدي وراه يسلكها ربي وتتخلط ويسلكها ربي حبيبي يا حبيبي يا مولانا يا عظيم الشيان ومولانا يا عظيم الشيان. عرس لقى مع وحده كان حطها كي اختو وعزيزه عليه بزاف وقال لها نجوى خوك التكوى. يا عيني يدي ما يحرقوا وفي الدنيا ما بقى لي قوة وفي الدنيا ما بقى لي قوة هذا حب ولا ورقو ويا خوتي وشحال بكيت ويا خوتي وشحال بكيت النجوى يا خوك التكوى هي البضرير وزادوا الهوى هي البضرير زادوا الهوى هي ويلا انتي عندك عادية وحتى انا عندي مياه يطريق يديم على الكودية ويدزوني نطيح نموت. نعم انا من بكري عكست لي وتفكرت صغري نسيتها. نعم كي كنا انا وانتي ونوال وتشفي نهار اللي تلاقينا انا وياك يا الغزال ونمشي ونوض صب علينا ما زالت في بالي مازال وتشفي نهار اللي تلاقينا انا وياك يا الغزال ونمشي ونوض صب علينا وما زالت في بالي مازال وياه. وكانت معنا هيفا يا تقول هيفا وجاية من لبنان جاية من لبنان يا وجيت ضيفة يا وعندها الجيران عند الجيران وياه. وكانت معنا وحده خلاف واسمها ناديه. يا نادية يقولي لي ما تخبيش عليا نادية يقولي لي يا ما تخبيش عليا يا بركيني من الغربة انا مليت وما تزيديش عليا وعلى قلبي. لحد الساعة عراس قصته كانت مليحة لكن الآن حيبدا يقاسي عراس كان عايش في رحمة ربي بصح قال أنا ربي يحبني وبلاني وراحت عليا الأميمة الحنينة. مازال عايشة بصح. نعم. اي الأميمة يا والحنينة الأميمة الأميمة والله يسعي ديماك الله يسعي ديماك وادعي لي وبالخيرة بالخيرة بالخيرة جنة من تحت قدامك جنة من تحت قدامك. نعم تحية خاصة لأم عراس وكل أمهاتنا وأمهات المسلمين. ومن وراها زاد راح بابا يا بابا ربي يرحمه ويسع عليه ان شاء نعم الله. ربي يرحمه.
ويا بابا يا بابا راني وحدي في غلبة، الدنيا بلا بيك صعيبة، ودارنا صامتة وياه صامتة صامتة. يا بابا يا بابا راني وحدي في غلبة، الدنيا بلا بيك صعيبة، ودارنا صامتة وياه صامتة صامتة. اللي كلاه مدود وكولي يا دودة كولي. يا مانيش ظالم اللي راح ماني سامح فيه يا ماني سامح فيه يا ومانيش طامع في اللي جات، ماني راضي بيه يا ماني راضي بيه وكلي يا الدوداي كلي عظمي وعضيا، اي كلي لحمي وعضيا، يا وخلي فمي ولساني باش نقابل مولايا، باش نقابل مولايا. عراس قال الحمد لله وراني عايش وما زلت ما نكرتش اصلي وانا اصلي شاوي. انا اصلي شاوي يا بلاد الشاويه، يا بويا والمكتوب اللي رماني، يا والغربة لعبات بيا، يا اما انا اصلي شاوي. وتوجور راني مزير. وراني مزير ما قدرتش نبكي، وانت يا سبابي في هذه الحيرة، نسلم امري لله لله اللي ما تخفيش عليه صغيره. نعم وراني راح نخليكم وراح نركب في الطيارة. والطياره فوق السحاب، البابور يعوم في الماء، والبابور يعوم في الماء، منحوس ويالو يا الحباب، جيبوه لي غير امه، وجيبوه لي غير امه. ولحد الساعة الحمد لله راني نشوف في روحي لاباس. وراني لاباس قدام الناس، يا المورا المليح ورحمة ربي، يا راني لاباس قدام الناس، يا المورا المليح ورحمة ربي. ويا مريومة ومريومة يا مريومة من صغري مريومة يا مريومة من بكري وانا يا نعزك، من بكري وانا يا نعزك، وجاك المكتوب اليوم ونجي غني لك في عرسك، نجي غني لك في عرسك. نخليك بالسلامة. وبالسلامة ويا طريق الخير يا عيني يا بلاندامة، هو إلا لقيتي خير يا مني أنا بالسلامة، يا طريق الخير يا عيني يا بلاندامة، هو إلا لقيتي خير يا يروح عليا. ودمارك يا دمارك. يا دماري يا دماري يا ضماري عليك انت يا وديت ياكل ظهري يا وتواسيني وزدتي الهم عليا، يا زدتي الهم عليا. وبلا ما نوصيك على شيء ما وجه الخير. وشي ما يا وجه الخير ويا بنت الرجالة، يا بنت الرجالة، وندير لك عرس كبير وبارود وخيالة، يا بارود وخيالة. نعم شكرا جزيلا شاب عراس. إلى هنا انتهت قصة الشاب عراس اللي كانت مليئة بالإثارة والحماس. ما زلنا متواصلين معكم مع نجم نجوم الشرق الكينج عراس.